أصدقائي، أنا سميرة عزيز الإعلامية السعودية. كانت هناك شائعات منتشرة بأن المملكة العربية السعودية أضافت مادة الدين الهندوسي في مناهجها التعليمية الجديد في مدارس الأطفال، وحسب الشائعات الكاذبة بأن تاريخ الهندوسي البوذي، تاريخ رامايانا، مهابارتا، ومفاهيم دارما والكارما الهندوسية وما إلى ذلك قد تم إدراجها في المنهج الدراسي السعودي، وقد ربطوا ذلك بالرؤية السعودية 2030، وزعموا بشدة أنها سياسة سمو ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان حفظه الله. Ramayana and Mahabharata, two of the greatest epics from India, will soon be taught in the schools of Saudi Arabia. This decision has been taken under the Vision 2030 initiative of the Saudi Crown Prince. متأثرا من بعض وسائل الإعلام الهندية، قامت بعض وسائل الإعلام الباكستانية أيضا بنشر مثل هذه الأخبار الكاذبة، ولكن من غير التحقق من صحتها من الحكومة والإعلام السعودي. आलम इस्लाम को मुबारक हो। आलम इस्लाम का जो चौधरी है उसने अपना पिंड बदल लिया है। रामायण पढ़ाई जाएगी, बाकायदा बच्चों को पढ़ाई जाएगी। ردة الفعل لهذه الأخبار والشائعات نتجت عنه وضع مقاطع كراهية للسعودية ولولي العهد السعودي وإرسال تعليقات سلبية، مما فتح المجال للحاقدين والكارهين التعبير عن مدى كراهيتهم وحقدهم. قالت قناة الهند اليوم India Today: المملكة العربية السعودية أضافت رامايانا ومهابارتا الهندوسية في المناهج الدراسية الجديدة للطلاب. وأيضا هناك قناة ويون نيوز التي قالت سيتم تدريس رامايانا ومهابارتا الهندوسية قريبا في المملكة العربية السعودية، وحسب زعمهم وجه ولي العهد محمد بن سلمان المدارس بإدراج الملحمتين الهنديتين الهندوسية في مناهجها الدراسية. لكن القضية الحقيقية مختلفة تماما، حيث تغريدة أحد الأشخاص التي نقلتها وسائل الإعلام لنشر الأخبار الكاذبة عن أحد السيدات السعودية نوف المروعي. هي أول مدربة يوغا معتمدة، وهي من مؤسسي اليوغا السعودية، وحاصلة على جائزة هندية رفيعة المستوى تسمى جائزة بادما شيري. بدأ الخلاف عن تغريدة نوف المروعي عندما شاركت امتحانات الدراسات الاجتماعية لأطفالها، والتي كانت في شكل أسئلة MCQ أو أسئلة متعددة الخيارات. وبناء على تلك التغريدات بدأت وسائل الإعلام الأجنبية في نشر شائعات كاذبة ضد السعودية وولي العهد محمد بن سلمان، حيث أعرب بعض مستخدمي اليوتيوب عن إمكانية تقديم مناهج الدراسات المشابهة، لأنهم يظنوا بأنه لا بأس بها، وبهذه الطريقة يمكن إنشاء بنية تحتية للتفاهم. لكن النقطة الجوهرية التي يجب علينا التركيز عليها هي أنه لم يحدث شيء مثل هذا، حيث أطفال نوف المروعي لم يدرسوا في أي مدرسة حكومية سعودية، بل دراستهم كانت في المدارس العالمية. لاحقا أوضحت نوف في تغريدتها وكتبت إن تغريدتي حول امتحان ابني انتشرت جدا بسبب وسائل الإعلام الهندية. اسمحوا لي أن أوضح هذا. المدرسة العالمية السعودية معروفة للسعوديين والمقيمين المتحدثين بالعربية. المناهج معتمدة من قبل وزارة التعليم، إنه ليس منهج وزارة سعودية وطني. أنا لم أقل ذلك أبدا. قالت كذلك إنني ذكرت رؤية 2030 لأنه شيء طبيعي وجميع القطاعات والدوائر عليهم اتباعه، وقد حدثت العديد من التغيرات منذ بدء الرؤية، وهي أكثر شمولا ودوليا وتدعم المناهج والنسخة التعليمية. لم يتم التواصل معي من قبل أي وسيلة إعلامية قبل أن يقوموا بنشرها من طرفهم. منهج التاريخ والحضارة الهندية القديمة
والتي تم الترويج له بطريقة خاطئة تماما كمنهج سعودي جديد، منهجا قائما بالفعل للمدارس العالمية بالمملكة العربية السعودية، والمدارس الخاصة بالجالية الهندية تقوم بتعليمها لطلابها منذ سنوات مضت، ولكن ليس لها أي علاقة بالرؤية السعودية 2030. ولقد تم ربطها بولي العهد السعودي محمد بن سلمان من خلال تصريحات كاذبة. عندما تكون هناك تغيرات في المنهج التعليمي السعودي، فإن وزارة التعليم السعودية تعلن ذلك بشكل رسمي، ولم يحدث مثل هذا الإعلان مثل ما تم نشره في الوسائل الإعلام الأجنبية. رؤية المملكة العربية السعودية 2030 هي رؤية استباقية تم تنفيذها بشكل استراتيجي لمصلحة الاقتصاد السعودي، فمنذ 5 سنوات تحت ظل رؤية السعودية 2030 حققت المملكة العربية السعودية الكثير من الإنجازات. أشكركم على المشاهدة، الرجاء ضغط زر اللايك وشارك واشترك، واكتبوا أيضا تحت في التعليقات. أراكم في المرة القادمة، مع السلامة، باي باي.